تحية لحضراتكم مشاهدينا الكرام. الاحتفالات مستمرة، ويمكن الغريب في هذه الاحتفالات أن أغلب هذه الاحتفالات موجود فيها الشباب بشكل كبير جدا، ويمكن ده بيعكس صورة حقيقية مش بس على أن الشباب بيحتفل، على أنهم كمان متواجدين في العملية الانتخابية بشكل كبير جدا. على الجانب الآخر بتتواصل عمليات الفرز وعمليات إعلان النتائج في كل اللجان الانتخابية على مستوى الجمهورية. مع حضراتكم نتابع المشهد الانتخابي وعملية إعلان النتائج من كل مكان في مصر. برحب بضيفي في الاستوديو الدكتور احمد عفيفي المحلل السياسي. دكتور اهلا بيك. اهلا بيك استاذ فوزي. يمكن زي ما حضرتك قبل ما نتكلم في التفاصيل، الاحتفالات اللي شفناها من شويه في الغربيه، في الشرقيه، في القاهره، في التحرير، كل اللي بيحتفلوا شباب. يعني يمكن الصوره دي بتدي ايحاء بشكل او باخر على ان دول موجودين في قلب العمليه الانتخابيه، واول من بيحتفل بفوز المشير عبد الفتاح السيسي هم الشباب. ولكن في البداية يا أستاذ فوزي أنا عايز أقول أو أبعث برسالة تحية وتقدير من القلب للشعب المصري العظيم. صحيح. على الملحمة الجميلة الحقيقة اللي شارك فيها بشكل محترم جدا في الثلاث أيام اللي فاتوا. وكل يوم بيثبت الشعب المصري العظيم أن حضارته ضاربة في أعماق التاريخ الإنساني، ويمتلك من الخبرات التراكمية الكثير الحقيقة، وده بينعكس في أدائه وقت المحن والشتات. ويمكن احنا كنا في مرحله عصيبه في الفتره الماضيه، لان يمكن احنا كنا اسأنا الاختيار في المرحله اللي فاتت وتحملنا تبعاتها كشعب الحقيقه. ولكن كويس قوي ان احنا عملنا عمليه ايفالويشن، عمليه تقويم في 30 يونيو، وكان نتاجها العرس الديمقراطي الجميل او الاستحقاق الدستوري الرائع. ويمكن حضرتك شفت، يعني انا عايز اقول لحضرتك الواحد فعلا قلبه انشرح من المنظر اللي شافه في اللجان الانتخابيه في الثلاث ايام الماضيه. ويمكن المنظر، يمكن حضرتك وانا جاي تمام. الطرق كلها مقفوله من الشباب. فانا عايز اقول لحضرتك ان الشباب موجودين في المشهد، الشباب فرحانين ان هيبقى في استقرار في مصر في المرحله القادمه. طيب، هو عشان في كلام كتير بيتقال في هذا الاطار، هتسمح لي هروح للمستشار جمال سالم، رئيس محكمه اسوان الابتدائيه، رئيس غرفه العمليات بالمحافظه.